شوفوا معايا التويشيات شحال واعرين، درنا فيهم ثمن خيالي الاخوان، ماشي 400 درهم وماشي 300 درهم وماشي 200 درهم. اواني شعيب كيدير ليهم 99 درهم. هذا راه ديال الزاج وداير بال métal، وهاد الغطا اللي كتشوفوا هنا تا هو ديال الزاج، وفيه هاد الكريستاله من الفوق، بجوجهم فقط ب 99 درهم. راه ثمن خطير جدا وحصري والعدد محدود جدا. هاد الكيسان هادو درنا فيهم ثمن spécial، الثمن ديالهم paquet ب 20 درهم، paquet فقط ب 400 ريال. حتى هادو اللي كتشوفوا هنا غتاخدوا paquet فقط ب 400 ريال. الكاس كلاسيك راه العدد محدود. هاد الكاس هذا كان داير ضجه عند اواني شعيب، لهذا كنقول لكاع الزبناء ديالنا يسارعوا المحلات ديالنا قبل ما يتقادى. الثمن ديالو 400 ريال، الثمن ديالو 20 درهم فقط. شوفوا معايا التواشيه اللي كنا كنبيعوها ب 400 ريال، اليوم درنا لهم 3 ب 20 درهم، 3 فقط ب 400 ريال. اي واحد كيشوف ال live الاخوان بغيناه يدير j'aime ويبارطاجي ال live، لانه قد ما بارطاجيتي ال live قد ما غتكون من المحظوظين انك تفوز معنا بفران. فران الاخوان، الناس اللي غيبارطاجيو ال live بزاف غيفوزوا معنا بفران. كلشي بارطاجي ال live. شوفوا معايا هاد البواطات، غنبيعوا 6 ديال البواطات ب 20 درهم. هاد الثمن هذا راه ما كيتقبلوش العقل، ولكن راه حصريا عند اواني شعيب. هاد البواطات غديروا فيهم اي حاجة، تستعملوهم في الثلاجة، تستعملوهم في الخدمة، تستعملوهم الا كنتو غاديين خارجين او عندكم اي حاجة. الثمن ديالهم 6 البواطات ب 20 درهم، 6 البواطات فقط ب 400 ريال. شوفوا معايا هاد الكاس شحال زوين. هذا هو الكاس غادي نسميه كاس زعزع. هاد الكاس هذا غادي نسميه كاس زعزع. الثمن ديالو paquet ب 20 درهم، paquet فقط ب 400 ريال. شوفوا معايا هاد البلاطو الثمن ديالو 45 درهم، الثمن ديالو 900 ريال، 45 درهم. والكبير ديالو غتاخدو حصريا عند اواني شعيب ب 50 درهم، 1000 ريال. ميلامين هذا qualité زوينة، خذوا تفكروني الثمن ديالو 1000 ريال، واللي صغر منه شوية ب 45 درهم. وهذا الموديل غتاخدوه فقط ب 30 درهم، 600 ريال. كنحلو من 10 الصباح حتى 6 العشية، ورا الفطور كنحلو من 9 حتى 12 ونص. اواني شعيب المدينة كنتواجدوا ورا بنك المغرب في زنقه طاطا. اواني شعيب البرنوصي كنتواجدوا ورا النيابة ديال البرنوصي، حنا في الظهر اللوراني ديال النيابة، ملاصقين مع استوديو ياسين. اواني شعيب القريعه حدا ال rond-point ديال مالي البونج. اواني شعيب الرباط حدا rond-point المنال في الصف ديال سناك انس. اللي وصل حدا سناك انس يسول على اواني شعيب. والمحمديه جينا في الجوطيه en face مع télé boutique عيشه في الصف ديال جامع مالي. والحي المحمدي عندنا جوج محلات، اللي في الطلعة ديال القصريه واللي مقابل مع دوره المذاكرة. هادو قلنا لكم جوج ب 99 درهم، 50 درهم، 50 درهم، 50 درهم. الكبير ديالو 70 درهم، الطاجين 60 درهم، العمارة الملكية 199 درهم، الفراقة 60 درهم، حتى هاد ال transparent 60 درهم، هاد الطبسيل باليدين ديالو 40 درهم، الفراقة 80 درهم، 1600 ريال. هاد الكيسان كنا كنبيعوهم ب 45 درهم، درنا لهم 30 درهم. شوف معايا مزيان، paquet فيها 6 غتاخدوها فقط ب 30 درهم. كاين هاد الموديل وكاين حتى هاد الموديل. كاين عندنا هاد les carafes او هاد القراعي الثمن ديالهم 600 ريال. يلا الاخوان، شكون اللي غادي يجي يتقدى غدا عند اواني شعيب؟ يكتب لينا انا في les commentaires، نشوفكم كاملين. كتبوا انا في les commentaires، بارطاجيو ال live، اجيو تقداو من محلات اواني شعيب. كاينه الهمزة، كاين ما يدار، كاين ال solde، كاين داكشي واعر بزاف. القراعي، الكيسان، les carafes، les plateaux. ال solde ديال 20 درهم داير خبله. ال solde ديال 20 درهم داير ضجه، وحتى ال solde ديال 30 درهم فيه داك الشيء واعر. ثلاثة ديال les bonbonnières ب 30 درهم، اربعة ديال الطباصل الكبار ب 30 درهم، باكية ديال هاد الكيسان فيهم 6 ب 30 درهم. حتى هاد التويشيات غتاخذوا جوج باكيات ب 30 درهم. كاين عندنا كذلك هادو غتاخذوا جوج باكيات ب 30 درهم. les moules، كاين عندنا الكوكوطات، البرامي، الفران، الترموسات، اي حاجة متوفرة عند محلات اواني شعيب الاخوان. كاين عندنا les paninis، les hachoirs، les blenders، بحال هاد الجبيبنات غتاخذوا 6 ب 400 ريال، 6. هاد الطبيصلات تا هما 6 ب 400. هاد الذهبيين غتاخذوا 3 ب 400 ريال. الطاجين 400 ريال. هاد التويشيات الذهبيين غتاخذوا 3 ب 400 ريال. هاد الكيسان غتاخذوا باكية ب 20 درهم. شوف شوف، باكية ب 400 ريال. حتى هادو باكية ب 400. حتى هاد الكيسان غتاخذوا باكيه، كل باكية فيها 6 ب 400. هاد الجبيبنات غتاخذوا جوج ب 20 درهم. حتى الطبيصلات غتاخذوا جوج ب 20 درهم. هاد الزياتات غنبيعوا لكم جوج زياتات ب 25 درهم. هاد البواطات غتاخذوا 6 د البواطات ب 20 درهم، 6 البواطات ب 400 ريال. سارعوا قبل نفاذ المخزون، ديروا j'aime، بارطاجيو ال live، واجيو تقداو من محلات اواني شعيب. غدا الخميس، غدا الجمعه، الجمعة والسبت والحد، 3 ايام نايضه بالعروض، نايضه ب les promotions، نايضه بالهمزه. كنحلو من 10 ل 6، وفي الليل كنحلو من 9 حتى ل 12:30. كاين ما يدار، كاينين بزاف د اللعيبات غيتقاداو فيهم، العدد محدود جدا. بحال هذا الكاس هذا اللي ب 400 ريال، العدد محدود جدا. بحال هاد البواطات اللي كنبيعوا 6 ب 20 درهم، العدد محدود جدا. هادشي كامل فيه العدد محدود جدا. المحل ديال اواني الشعيب المدينة هو هذا. اجيو تستافدوا من ال solde، جمجموا ال live، بارطاجيو ال live. شكرا لكم على المتابعه، ونتلاقاو معكم ان شاء الله في live اخر. كنتم مع ارخص محل كيبيع الاواني المنزلية في المغرب، اواني شعيب المدينه. الله يحفظك. اواني شعيب المدينه، المحل ديالنا هو هذا. كنتواجدوا ورا بنك المغرب، مقابلين مع سينما ليتيسيا. كنحلو من 10 الصباح ل 6 العشيه. هاد ال solde غتلقاوه في جميع محلات اواني الشعيب المدينه، البرنوصي، القريعه، المحمديه، وكذلك الحي المحمدي. عروض استثنائية جدا. ما غاديش نزيد نطول عليكم اكثر في هذا ال live. غادي نقول لكم غدا نتلاقاو معكم في محلات اواني شعيب. اجيو تستافدوا من ال solde قبل ما تقادى السلعه، اجيو تستافدوا من ال promotion قبل نفاذ المخزون. شكرا لكم بزاف على المتابعه، ديروا j'aime، بارطاجيو ال live، ومرحبا بكم في جميع محلات اواني شعيب.